عليكم. اليوم وصفات مويده راح نديرو حلوه بدون طهي كيما البنيون. يعني كل عام لازم نديرو وصفه بهذه الطريقه. اليوم واش راح ندير لكم، راح نديرو يعني حنستعمل هذا الطابع يعني وندير لهم الشوكولا يجوا بزاف شابين. واش راح نحتاج في الوصفه؟ هنا عندي علبه تاع بسكويت طحنتها يعني فيها حوالي 320 غرام. عندي هنا نص الكميه تاعو تاع كاوكاو محمص ومطحون. انا استعملت الكاوكاو، انت استعملي اي مكسرات تكون عندك. عندي هنا 2 مغارف كبار تاع الكاكاو، وعندي حوالي يعني نبدا بكاس تاع حليب مركز محلى ونشوف. تقدري تخدميه في الدار، راني دايرته في القناه خليه يبرد مليح ومن بعد تخدمي به. علاش ندير الكاكاو؟ الكاكاو هذا المر راح ينقص لنا الحلاوه تاع لو بسكوي والحليب المركز المحلى، وراح يجي الذوق تاعو معتدل. نبداو بالطريقه مباشره. اذا ندير هذاك لو بسكوي بسم الله، ندير هذوك المكسرات اللي عندك ديري واش حبيتي واش عندك استعملي. تقدري ما تزيدي حلوه الترك، هنا فقط ما تحليش مليح. ها هي هذا هو اللي طحنته واستعملته. اذا نخلط لو بسكوي كما سبق وذكرت، تقدري تزيدي حلوه الترك، تقدري تزيدي واش حبيتي. انا اليوم راح نكتفي بهذوما فقط، وإذا باش ما نزيدوش نعقدوا الوصفه نزيد هذاك الكاكاو فقط نغربلو كما سبق وذكرت. يعني الكاكاو ينقص لنا هذيك الحلاوه ونبدا نلم فيه بالحليب مركز محلى. نحط لكم الرابط لا فيديو تحت في صندوق الوصف. راح نستعمل يدي كما تقدري يعني تلميه بالمربى عادي ولا بالعسيله، لكن الاختيار باش تلمي. اذا نبدا ندير الحليب المركز المحلى كما تقدري تشريه، راه كاين في المحلات، وإلا خدمتيه راح يجيك ارخص يعني. ونبدا نلم، لازم تلمي بيدك ماشي بالمغرفه باش الخليط تاعنا يجي حاكم روحو. نبقى نزيد حتى يتلم لي. مثلا ما كانش عندك بزاف الحليب المركز محلى ديري وكملي بالمربى. يعني حنا دائما عندنا الحدود. نفرغ كامل هذا نهبطو ونكمل اللم. خدي وقتك معاه لانه الحليب المركز كما نعرفوا انه يتلصق. نبقى نزيد فيه هذاك الحليب حتى تتلم لي. تكون عجينه لازم تكون شاده روحها ماشي مطلوقه، بال الحلوه تاعنا يعني ما تهبطلكش ما تطيحش. يعني كما رانا نشوفوا يعني تحسيها انه صعيبه في يدك، لازم بهذه الطريقه. الا جريتيها الحلوه تاعك يعني كي تشكليها يطيح لك. ها هي شوفوا معنا، شوفوا كيفاش تجي. لازم تحسيها انه صعيبه باش تعبزيها، وكي تشكليها راح تتشكل. من بعد نحكم هذيك العجينه نستعمل كيس بلاستيكي ونفتحها. يعني شوفوا شحال تكون، لازم تكون شاده روحها. نعاود لكم النصيحه، لازم ترونيها تكون شاده روحها. اذا بنفتحها بسمك يكون شويه خشن. اذا بهذه الطريقه انا حنستعمل هذا المول ونبدا نطبع. كما تقدري تستعملي اي مول يكون عندك. اذا ها هي الحبه تاع الحلوه تاعي، نكمل كامل نطبعهم. انا كملت طبعت كامل الحلوه تاعي. ها هي معنا، خليتها في المطبخ عادي، خطيتها بكيس بلاستيكي وخليتها ارتاحت حوالي ساعتين. شوفوا يعني الحلوه تصيبوها شدت روحها يعني نشفت شويه. الان واش ندير؟ نحكم الشوكولا بيضاء. حبيت نكلاصيها بشوكولا بيضاء، كما تقدري تكلاصيها بشوكولا بالحليب ولا شوكولا سوداء. عندي كميه تاع الشوكولا، تعودتوا على الطريقه دائما شوكولا نقطعها قطع صغيره قبل ما ندوبها. نديرها في طبسي ونديرها عفوا في حمام مائي يذوب. لازم الطبسي تاعنا ما يكونش فيه الماء، ونديرها تذوب حمام مائي. النار تكون قليله. دائما كي تذوبي الشوكولا الطبسي اللي ديريه يعني الماء ما يكونش يلامس السطح تاع الطبسي. يعني هذا على بها كاين بزاف اخوات تقول لك غير ندير الشوكولا تاعي في حمام مائي تولي لي حجره، معناتها تحرقت الشوكولا. اذا نديرها على نار قليله ونخليها تذوب. نار قليله ونبقى نخلط فيها ويا راهي تذوب حتى تولي لنا كامل بشكل متجانس. هنا راهي ذابت الشوكولا، يعني ما يبقاو لك حبيبات قليله. هنا نطفي النار
راح تذوب لك غير بالحراره. في الاخر كنطفي ندير حوالي، يعني هنا الكميه تاعي ماهيش كبيره بزاف، حوالي مغرف كبيره تاع الزيت، يعني في 500 غرام في 500 غرام تقدري ديري حتى 2 مغارف 3 كبار. اذا هنا الشوكولا تاعي راهي واجده. حلوه امامي، شوكولا امامي، وحنزين انا بهذا الورد هذا كان سبق ووريته لكم، راه يتباع في المحلات، يعني ورد اليمونتير يعني تقدروا تاكلوه. ونبدا نكلاصي الحلوه تاعي. اذا ندير الحلوه تاعي على الفرشيطه ونكلاصيها عادي بهذه الطريقه كما نلاحظوا. نديرها امامي، نزيد حبه، عمليه سهله. يعني شوفوا الشوكولا تاعنا كيفاش جات، جربوا فقط، يعني طبقوا النصائح اللي نعطوها لكم. ونحكم هذاك الورد مثلا كمشه ونديرها هنايا على جنب فقط، يعني ما نديروش كامل على الحبه، ونخليها تنشف بهذه الطريقه. نكمل كامل نقلاصي الحلوه تاعي بنفس الطريقه، نخليها تنشف ونقدموها. الحلوه تاعنا اليوم هي حلوه بدون طهي. ها هي معنا بعد ما نشفت، نحيت هذوك الاطراف بالموس ودرتها في لي كيسات. التزيين يبقى دائما اختياري، تحبي ديري شوكولا بالحليب، شوكولا سوداء، تزينيهم بالعقاش كيما حبيتي. انا فقط عطيتكم الافكار وانتم طبقوا واش حبيتوا. يعني علبه تاع بسكوي مع حوالي 250 غرام تاع الكاوكاو محمص ومطحون، قطعت لي حوالي 30 حبه، يعني فيها بركه. اذا ها هي الحلوه تاعنا، فقط حبيت نقسم لكم حبه باش تشوفوا الحلوه تاعنا اليوم كيفاش دايره. ها هي الحلوه معنا، شوفوا كيفاش تجي، بسم الله. ها هي تقدري تضيفي واش حبيتي لداخل، اي مكسرات تحبيها تقدري تضيفيها. نعاود لك المعلومه، يعني النصيحه، كي تروني العجينه تاعك رونيها شاده روحها فقط. جربي الوصفه بالصحه وطورك، والى اللقاء.